كيفكم؟ أنا يامن، ولا تنسى تحط لي like بهالقناة. واليوم هو الفيديو 27 من أقوى سلسلة طبخ بسوريا، وبكل فيديو طبخة جديدة بمكان جديد. واليوم أكلتنا أطيب فطور صباحي فيك يا سوريا. ولا تنسوا تكتبوا لي بالتعليقات شو حابين تكون الأكلة الجاية وين، تابعوني مشان نكبر أنا وياكم. وتفضلوا. أكلة صباحية شغل دروشان. اجينا أنا والعيلة مشوار عجنين التشرين، فدقيت على صدري وقلت لهم خلص الفطور عندي شباب. قلت لهم الشيف يامن معكم، لا خوف عليكم، والله اساوي لكم أكلة شي على عيني. أول شي بتجيب أحلى مقلاية عندك وتحط لي إياها على الغاز، وتجيب رشة زيت زيتون. والله يا أخي هذا الفطور الشيف يامن لازم يتصدر الترند بسوريا. هلا بتروح بتجيب لي دغري على الفرن، ها بتجيب من الفرن أحلى خبزة من الفران وبتجي لعندي وبتفردها هيك، شايف شلون؟ بهالطريقة الظريفة. بتجيب هالبيضاية الحلوة وبتفقس لها. طبعا لازم يكون قدامك زبدية، لأنه بتعرفوا البيض كله زناخة بزناخة يا عيني. رشة فلفل، رشة ملح. هلا بدك تجيب المالة الحلوة وخفولة لها. هلا بعد ما خفقنا البيضات بدك تجيب أظرف نوع نوزاريلا عندك وبتحطهم هيك على البيضات. لكن عمي لكن عم طلع لك شغلة تكون على عيني. هلا بدنا نسكرها ونشغل الغاز بقداحتنا الزرقاوية، ها، وبتستناها. هلا بحان وقت القلبان لك له مش هيك يا من الطرفين دللها، ها لو بقول لك هذا الصوت إذا ما طلع ما اسمه فطور. هي مو هالمرة مو طبخة. شوفوا لها التقميرة يا كما تسلم لي، شكلها حتستوي. تقرب من صبر ورجيهم هاي المنظر. اوه فكر لك على الغالية. هلا هذه استوت الغالية، بتطفي تحت الغاز وبتساوي هي طريقة الشفاط. شوف بتعرفوها هاي؟ يا ويلي على الغالية. بتجيب أحلى سكينة عندك مشان تساوي الحركة الأصلية. يا ويلي يا ويلي، شوف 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 شوف. وهلا حان وقت الدوام، بس طبعا إجبارية هي مع هاي الأكل لازم تجيب مخلل خيار، ها تاكل لك عضة. بسم الله طبعا، بسم الله. يا لعيني. وهي أطيب فطور صباحي من تحدياتي يابي. هلا بدنا نروح نكمل للعيلة، حاكم بيكونوا استعوقوني. ولا تنسوا تكتبوا لي بالتعليقات شو حابين تكون الأكلة الجاية وين. مع السلامة.